السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جريد 4، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هنبدأ حل أسئلة lesson 3 concept 2.2. ده في page 30 في كتاب الاكسرسايز بارت 2، الجزء التاني بتاع الاكسرسايز بتاع المعاصر. اوكي. هنبدأ نحل الأسئلة، ويا ريت اللي ما اتفرجش على الفيديو الشرح يبدأ الأول ان هو يتفرج عليه وبعد كده يرجع يحل معانا الأسئلة علشان يبقى فاهم احنا بنحل ازاي. عشان الفيديو ده هيفيدكم جدا جدا، فيديو الشرح بيفيد جدا جدا في حل الأسئلة، لأن كل المعلومات المهمة والنقط المهمة احنا بنحطها في الفيديو، كمان بلخص لكم الفيديو واترجمه لكم في الشرح. يلا كده بسرعة لايك للفيديو، نبدأ نسمع الشرح بتاعنا. واللي مش مشترك معانا في القناة يبدأ ان هو يشترك. Question number 1. The energy do all the following except. يعني الانرجي بتعمل كل الحاجات دي ما عدا ايه؟ Number 1. Number A. It can be stored in an object. يعني تقدر ان هي تكون مخزنة في الجسم. طبعا دي حاجة الانرجي بتعملها. It can transferred from an object to another one. ان هي بتتنقل من جسم للتاني. طبعا دي كمان الانرجي بتعملها. It can be transferred from one form to another. يعني بتبدأ ان هي يحصل لها transform، يعني بتتحول من نوع للتاني. طبعا دي كمان الانرجي بتعملها. يبقى انا الثلاث حاجات دولت الانرجي بتعملها. انا عايزة حاجة الانرجي مش بتعملها، عشان هو قال لي except. It can be stored and can't be created. يعني ان هي بتتدمر او بتروح في الهواء او بتضيع. طبعا الانرجي ما بيحصلش فيها كده. يبقى انا الاجابة بتاعتي نمبر دي. اوكي. Number 2. If an object stops at a certain height from the Earth's surface for 2 hours, then falls down. This means that. يعني هنا بيقول لي لو الأوبجكت بتاعي ابتدى إن هو يقف عند ارتفاع معين من سطح الأرض لمدة ساعتين، وبعد كده نزل تحت في الأرض وقع. ده معناه إيه بقى؟ Number A. Its potential energy will be destroyed before 2 hours. إن ال potential energy هتبدأ إن هي تتدمر. أوكي. طبعا إحنا قلنا مفيش أي energy بيحصل لها destroyed خالص. Number B. Its kinetic energy will be destroyed after 2 hours. طبعا برضو wrong. Number C. Its stored potential energy will change into kinetic energy. ال potential energy اللي عنده علشان يبدأ إن هو يقع هتتحول لكاينيتيك. دي صح، بس لازم أكمل قراية باقي ال choices. Number D. Its stored kinetic energy will change into potential energy. kinetic energy اللي عنده هتتحول لبوتنشال. لا، هو أصلا لما بيبقى at height بيبقى عنده potential مش kinetic. يبقى أنا معايا هنا number C هي correct answer، الإجابة الصح. طيب تعالوا بعد كده نشوف question number 3. A ball at the top of hill stores what energy. طبعا سؤال سهل جدا، طبعا كلكم حبايبي عارفينه. مادام at height يعني at the top يبقى عندها potential energy، بتخزن potential energy. Question number 4. All the following examples have stored potential energy except. يعني كل الإكزامبل اللي عندي دي بتكون مخزنة طاقة البوتنشال ما عدا مين بقى اللي مش بيخزن الطاقة؟ Number A. Stopped roller coaster at the top of the hill. طبعا مادام هو at the top of the hill يبقى لازم ان هو مخزن energy. A moving car on a flat road. عربية ماشية. مادام moving يبقى عندها potential. اوكي، يبقى عندها kinetic. يبقى دي ما عندهاش، بس نكمل قراية الباقي. A battery of a car. الباتري احنا قلنا ان هي بتبقى مخزنة chemical potential energy. A compressed spring of a toy برضو بيبقى stored potential energy.
يبقى الحاجة اللي مش هيبقى عندها potential energy هي number B الموفينج كار، لأن دي بيبقى عندها kinetic energy. Question number 5. All the following example represents kinetic energy except، يعني كل اللي جاي ده عنده kinetic energy ما عدا مين؟ Number 1 a light waves moving through the air، طبعا بدل moving يبقى عنده kinetic. Sound waves moving through the air، برضو ده moving يبقى عنده kinetic. تمام؟ طيب number C stored chemical energy in a car battery، الكيميكال energy متخزنة في البطارية. البطارية هي مش بتتحرك، يبقى أكيد عندها potential، يبقى دي ممكن تبقى right، بس لازم إيه زي ما احنا متعودين لازم أكمل كله. number D water particles movement، بدل قال لي movement يبقى عندها kinetic، يبقى الوحيدة اللي ما عندهاش اللي قصدي اللي هيبقى عندها البوتنشال ومش الكاينيتيك اللي هي number C. Question number 6. The potential energy of an object depends on، potential energy قلنا بتعتمد على حاجتين، ايه هما؟ It's mass only، لا أنا قلت حاجتين، فهو هنا بيقول لي mass بس، لا هي mass لكن مش بس، only يعني كلمة فقط أو بس. Number B the height from the earth's surface only، يعني هنا بيقول لي الهايت فقط، لا It's mass and the height from the earth's surface، هي دي right. Temperature احنا ما جبناش سيرة التمبريتشر، temperature درجة الحرارة، يبقى أنا هنا هختار number C. أوكي يا ولاد. Number 7. All types of energy can be classified into two main groups which are، كل الانرجي اللي عندي ممكن أقسمها لنوعين، light energy and sound energy طبعا wrong، chemical energy and electrical energy طبعا برضو wrong، potential energy and kinetic energy دي right، magnetic energy and thermal energy. يبقى أنا معايا number C عشان احنا قسمنا كله لبقى potential و kinetic. كده خلصنا page 30. تعالوا نشوف page 31. نكمل بقية choose. The stored energy in battery of a flashlight changes into what when it is turned on. يعني هنا بيقول لي الطاقة المخزنة في الحجر البطارية بتاع الفلاش لايت اللي هو الكشاف خلاص بتبقى بتتحول لإيه. أوكي. number A chemical energy، لا هي أصلا chemical فهي مش هتتحول لكيميكال. sound لا طبعا مش sound لأن الكشاف مش هيطلع صوت. light light صح، بس نشوف الباقي. potential لا مش potential، يبقى هي light لأن التورش ده أو الفلاش لايت بيديني إيه light energy. طيب number 9 all the following examples store chemical energy except، يعني كل أنواع الكيميكال المخزنة دلوقتي كل دول بيخزنوا chemical energy ما عدا إيه except إيه. A food لا food عارفين إن هو بيبقى فيه chemical. natural gas لا عارفين برضو إن الناتشرال جاز بيبقى فيها chemical. battery chemical. يبقى ما فاضلش غير مين compressed spring. compressed spring ما بيبقاش فيه ايه chemical energy. خلاص. طيب نشوف بعد كده match from column A to column B. تعالوا كده نشوف match يا ولاد. أول حاجة عندي sound energy light energy okay thermal energy stored chemical energy in food stored chemical energy in battery. ده كده قرينا كل column A. تعالوا بقى نشوف column B. column B بيقول لي ايه بقى it changes into another energy that can be stored inside the human body. يعني حاجة بتتحول وبتتخزن
اوكي جوه الجسم، وممكن احولها لنوع تاني من انواع الايه الانرجي. ها تفتكروا هتبقى نمبر وات؟ البادي بتاعي بتاع الهيومن بيبقى مخزن انهي نوع من دولت من انواع الانرجي؟ شطور. انا سامعه حد بيقول بيبقى فيه كيميكال. طب فين الكيميكال؟ اهي الكيميكال هي نمبر 4. يبقى نمبر 4 دي هناخدها مع نمبر 1 مع نمبر A. يبقى اجي عند 4 واكتب A، خدت لها A، صح كده؟ طيب تعالوا بعد كده لنمبر B. When it reaches our ears it causes hearing. مين اللي أول ما توصل وداني أبتدي اللي أنا أسمع على طول؟ طبعا بدم حاجة خاصة بالهيرينج والإيرز يبقى مين؟ الساوند. يبقى مين يا ولاد؟ ها الساوند. يبقى ساوند أهي، ساوند أهي هتاخد نمبر A B، يبقى 1 B. طيب نيجي بعد كده نمبر C. It changes into electrical energy in flashlight. بتتحول لطاقة كهربائية في الفلاش لايت. ايه يا ترى الحاجة اللي بتديني كهرباء في الفلاش لايت؟ هو الفلاش لايت بيشتغل بالايه؟ بالباتري. فين الباتري هنا؟ اهي. يبقى 5 مع C، 5 مع C، ناخدهم كده الاتنين مع بعض. ادي 5 وادي C، يبقى اجي عند 5 واكتب C. طيب تعالوا نكمل. It's produced from electric heater. بتنتج، produced يعني تنتج من الالكتريك هيتر يعني السخان الكهربي. السخان هيعمل لي ايه؟ هيسخن الحاجة، يعني هيديني ايه؟ طاقة حرارية. طاقة حرارية يعني اسمها ايه؟ خدناها قبل كده thermal energy. يبقى فين الثيرمال energy؟ اهي يا ولاد. يبقى thermal energy هاخدها مع number D. يبقى 3 مع D، 3 مع D، نكتب هنا عند 3D. اوكي طيب اللي بعده number E. When it reaches the nose it causes smelling. حاجة بتوصل للنوز وبتسبب smelling. مفيش أي حاجة هنا، أنا مش بقيلي غير اللايت. طبعا اللايت مش هيوصل للنوز. أوكي يبقى نمبر E دي مش لاقيه لها حاجة، يبقى أسيبها خالص دلوقتي بقى. أوكي أروح بقى لنمبر F. When it reaches our eyes كده eyes كده يبقى عرفت مين؟ it causes vision. يبقى أنا عرفت eyes دي مع مين؟ مع اللايت. يبقى أنا نمبر 2 كده هاخدها مع نمبر F. يبقى أنا كده حليت الكويستشن بتاع الماتش بكل سهولة كده. نحل واحدة واحدة، وأي حاجة ناخدها بنعلم عليها عشان ما ناخدهاش تاني. تعالوا بقى نشوف put right and wrong. في put right and wrong هنبدأ أول سؤال بيقول لي إيه؟ New energy can't be created but existing energy can be stored. طبعا هي اصلا غلط. احنا قلنا كلمة ديستورد دي ما بيجيش مع الانرجي خالص. اول ما الاقي ان الانرجي بيحصلها ديستورد يبقى wrong. number 2. A compressed spring stored potential energy until it's released in the form of or more active energy. طبعا هنا بيقول لي ان الcompressed string بيديني ايه؟ بيبقى متخزن جواه potential، صح؟ until it released in the form of more active energy. إن هو بعد كده بيتخزن لغاية ما يتحول لنوع تاني من أنواع الإيه؟ energy. يبقى دي right. Objects that have the same masses and placed at the same height must have the same potential energy. يعني هنا بيقول لي الأوبجكت اللي عندها same masses. يعني إيه same masses؟ يعني نفس الماس. أوكي at same height عندها نفس الهايت، يعني مرتفعة عن الأرض بنفس الهايت، بيبقى عندها the same potential energy، نفس البوتنشال energy. طبعا right، لأن احنا قلنا قبل كده إن البوتنشال energy يا ولاد بتعتمد على الماس وعلى الهايت. فأي أجسام عندها نفس الماس ونفس الهايت يبقى هي كمان عندها نفس البوتنشال energy. أوكي يبقى البوتنشال energy بتاعتها equal. أوكي طيب
Number 4. Kinetic energy can't be transformed into potential energy. هل kinetic ما ينفعش can't يعني ما ينفعش إن هي تتحول لبوتنشال؟ طبعا غلط. أوكي هي بتتحول. أوكي. Number 5. Light waves in a form of potential energy. هل اللايت waves دي تعتبر نوع من أنواع potential energy؟ طبعا wrong. احنا كنا قلنا إن هي نوع من أنواع kinetic energy. Number 6. We can see the movement of electricity through a wire. انت بتقدر تشوف الكهرباء وهي ماشية في السلك؟ Of course no. يبقى wrong. Okay. طيب. Question number 7. You can change kinetic energy into stored potential energy when you compress the toy spring. يعني انت بتقدر تحول الكاينيتيك energy اللي متخزنة ل potential energy. ينفع كده؟ ها؟ When you compressed a toy spring يعني انت بتحول الكاينيتيك لبوتنشال. اوكي. طبعا دي هتبقى ايه؟ ها؟ right. لان انا لما بلف السبرينج بلف اللي هو الزنبورك دوت بيبتدي ياخد الكاينيتيك انرجي ويحولها لبوتنشال انرجي متخزنه جوه. طيب. As the height of an object from the earth's surface increases its potential energy increases. كل ما الهايت بيزيد البوتنشال انرجي بتزيد. وطبعا احنا قلنا الكلام ده ايه right قبل كده لان البوتنشال بتعتمد على مين؟ الهايت. طيب تعالوا بعد كده نشوف write the scientific term. Number 1. It is the energy stored in an object due to its position. مين الانرجي اللي بتبقى مخزنة نتيجة البوزيشن بتاعها؟ طبعا أيوة potential energy. potential energy. طيب. It is stored potential energy in battery. الباتري بتخزن ايه؟ yes chemical energy. chemical energy. طبعا يا ولاد انتوا لازم تكتبوا كلمة energy بس انا بس ما اكتبهاش عشان المكان. اوكي لكن انتوا طبعا تكتبوها. اوكي. طيب كده خلصنا page 31. تعالوا نروح لpage 32. page 32 number 3. It is a form of kinetic energy that can move through the air and we can see it. طبعا هتبقى مين؟ اللايت انرجي. لايت انرجي هي اللي بتقدر ان هي ايه تمشي واشوفها لايت انرجي. طيب. number 4. It is a form of kinetic energy that results from vibrations of particles in a substance as it is heats up. يعني نوع من أنواع الكاينيتيك إنرجي بتيجي من الفايبريشن يعني حركة أو اهتزاز البارتكلز الجزيئات بتاعة المادة لما أجي أسخنها. heats up يعني أسخنها. طبعا أول ما أقول heat يبقى احنا عرفناها كلها إن هي thermal energy. أوكي. طيب. number 5. It is a form of potential energy that pulls objects toward the earth. أول ما أقول pulls object ناحية الأرث يبقى احنا كلنا عرفنا إن هي إيه؟ gravitational potential energy. gravitational potential energy. أوكي أنا مش هكتبها طبعا كلها عشان المكان بس. number 6. It is the stored potential energy in a compressed spring. الانرجي اللي بتبقى متخزنة في السبرينج بنسميها ايه؟ elastic potential energy.
كده خلصنا write the scientific term. هنبدأ نحل بقى ايه correct the underline word، يعني أصحح الكلمة الخطأ اللي تحتها line. Number 1. When an object falls from a certain height, its stored potential energy change into chemical energy. طبعا لما حاجة بتيجي بتنزل بتتحول لإيه يا ولاد؟ لكاينيتيك، يبقى دي كاينيتيك. السؤال اللي بعده بيقول لي هنا إيه؟ The energy that is resulted due to the vibration of particles in a substance as it heats up known as sound energy. طبعا لسه حلينا من شوية، قلنا مادام heats up يبقى دي اسمها thermal. Number 3. As the height of an object decreases from the Earth's surface, its potential energy increases. طبعا increases غلط، بيقول لي لما الهايت بيقل، decrease يعني بيقل، الهايت بيقل، يبقى طبيعي البوتنشال انرجي هي كمان هيحصل لها ايه؟ decreases برضو. Number 4. Thermal, chemical, electrical and light energies are forms of kinetic energy. طبعا كل دول forms من kinetic energy ما عدا الكيميكال، يبقى أنا هشيل كلمة chemical وأحط بدلها كلمة إيه؟ إيه الحاجة اللي ناقصة؟ sound، يبقى أنا هحط هنا sound. Number 5. A car battery stores a form of kinetic energy known as chemical energy. طبعا هنا كلمة kinetic غلط، هحط بدلها كلمة ايه بقى يا ولاد؟ الباتري بيبقى عندها ايه؟ بيبقى عندها chemical، بس الكيميكال مكتوبة، يبقى الكيميكال دي كانت نوع من انواع الايه؟ potential، يبقى انا هكتب potential. اوكي طيب. 6. A fan turns the chemical energy stored in natural gas into thermal energy. الفان هتديني thermal وهتاخد الناتشورال جاز، بتشتغل بالناتشورال جاز. طبعا غلط، مين اللي بيشتغل بالناتشورال جاز؟ خدناه جاز اوفن، اللي هو البوتاجاز اللي بيشتغل بالايه؟ بالغاز الطبيعي. نيجي بقى الكومبليت. Number 1. Among the forms of potential energy، يعني من ضمن أنواع potential energy space and space energies، while what energy is a form of kinetic energy. عندي هنا من ضمن الأنواع إيه؟ أكتب chemical وإيه؟ gravitational. chemical و gravitational. بعد كده while what energy is a form of kinetic، عايزة واحدة بس للkinetic، احنا عندنا 4 من الkinetic، ممكن أكتب واحدة بس، أختار مثلا light. okay. Question number 2. The energy which is stored in ball at the top of the hill is a potential energy, while the what potential energy is stored in a compressed spring. The energy which is stored in a ball at the top of hill is called أي نوع من أنواع الإنرجي؟ gravitational. gravitational. لكن اللي بتبقى في السبرينج بتبقى أنهي نوع؟ elastic. elastic، يبقى أنا هكتب هنا إيه يا ولاد؟ elastic. Number 3. The vibration of particles in a substance such as water during heating is what energy, which is considered as one of the forms of what energy? بدم heating يبقى اسمها ايه؟ thermal. okay. طيب which is considered as a دي form من أنهي forms of energy؟ kinetic، نوع من أنواع kinetic energy. Number 4. Some forms of kinetic energy move in air
in the form of waves such as watt and watt energy. بعض أنواع الكاينيتيك إنرجي بتتحرك في الهواء على هيئة waves موجات. أوكي، زي إيه؟ زي اللايت والساوند. قلنا waves of sound و light waves. Number 5. Electrical energy is changed in loudspeakers into watt energy, while it is changed in electric fan into watt energy. الكهرباء اللي بتبقى موجودة في اللاود سبيكرز، يعني مكبرات الصوت، بتتحول لإيه؟ للساوند. بتحول إيه يا ولاد؟ للساوند. لكن الإلكتريك فان بتحولها لإيه؟ لكاينيتيك أو ميكانيكال، الاتنين صح. أوكي. Number 6. The electric bell, what energy it changes in watt energy. في الإلكتريك بيل اللي هو الجرس الكهربائي اللي احنا بندوس عليه كده زي جرس باب الشقة، بياخد أنهي نوع من أنواع الإنرجي؟ بيشتغل بالكهرباء، لأن لما الكهرباء بتبقى قطعة احنا منعرفش نشغله، يبقى بياخد ايه؟ electrical energy. يبقى أنا هنا هكتب electrical energy. بياخدها، وأول ما اديها له بيسمعني صوت الرنة بتاعة الجرس، يبقى دي كده اسمها ايه؟ sound energy. بيغيرها لsound energy. Question number 7. The chemical energy in the battery of a flashlight can be changed into watt and watt energy. الطاقة الكيميائية الموجودة في البطارية بتاعة الكشاف بتتحول من ايه؟ بتتحول طبعا من كيميكال لإيه وإيه. كشاف قلنا بيديني ايه؟ light، وبعد شوية بيسخن يبقى يديني thermal. يبقى light and thermal. كده خلصنا page 32. تعالوا نشوف page 33. طيب question number 8. In gas oven what energy changes into what energy. الجاز اوفن اللي هو البوتاجاز ده بيشتغل بالايه؟ بالناتشرال جاز. والناتشرال جاز بيبقى فيه انهي نوع من انواع الانرجي يا ولاد؟ كيميكال. يبقى اكتب هنا chemical energy. It changes into what؟ اول ما اشغل البوتاجاز بيديني ايه؟ حرارة بالانجليش يعني ايه؟ thermal. يبقى بيديني thermal energy. Question number 9. When a ball is found on a table, it is stored what energy? While as it falls down to the ground, this energy changes in what energy? تعالوا كده واحدة واحدة. عندي دلوقتي كورة موجودة على ترابيزة، بيكون متخزنة ايه؟ هي واقفة ما بتتحركش. مخزنة potential energy. يبقى أنا هنا هاجي أكتب ايه؟ potential energy في أول سبيس في نمبر 9. تاني سبيس بقى بيقول لي أول ما تبتدي إن هي تتحرك وتنزل تقع على الأرض هيبقى عندها إيه؟ kinetic energy. هيبقى عندها kinetic energy. Number 10. When you clap your hand and the kinetic energy changes into what energy? While when you rub your hands together, kinetic energy changes into what energy? يعني you clap your hand، يعني لما تيجي تسقف بإيدك الاتنين كده، انت ما بتيجي بتسقف بتحرك ايدك، يبقى كده ايدك عندها kinetic energy. طيب اول ما تبتدي تسقف وتخبطهم في بعض هتسمع ايه؟ هتسمع صوت السقفة، يبقى كده اتحولت لايه؟ للساوند energy. صح كده؟ طيب while you rub your hand، لما يعني ايه rub your hand؟ لما تدعك ايديك في بعضها كده زي ما تكون مثلا سقعان وتدعك ايدك في بعض، دي اسمها رب. اوكي، اول ما تبدأ تعمل كده طبعا وانت بتدعك ايدك تعملها رابنج بتبقى عندك كاينيتيك انرجي، بتحرك ايدك. اول ما تبتدي تحرك ايدك ويعملوا رابنج مع بعض انت بتحس ان ايدك ايه؟ دفيت، سخنت. يبقى طلعت لي انهي نوع من انواع الانرجي يا ولاد؟ برافو، ثيرمال انرجي. يبقى انا هاجي هنا اكتب ثيرمال انرجي. فاهمين؟ نمبر 11. Fireworks produces sound and what energies which are considered as forms of what energy? Fireworks اللي هي ايه؟ زي الصواريخ، بتديني sound وايه؟
تسمع كده صوت الصاروخ وهو بيفرقع، وبعد كده بيديك ايه light energy. وده يعتبروا الاتنين كده الساوند واللايت نوع من انواع الايه forms of ايه kinetic. طيب 12 television needs what energy to be operated and changes into what energy which are forms of kinetic. التلفزيون بيحتاج أنهي نوع من أنواع الإنرجي عشان يشتغل؟ يعني هو بيشتغل بإيه؟ بالإلكتريكال كهرباء، بيبقى بيشتغل بالإلكتريكال إنرجي. يبقى أنا هاجي هنا أكتب إلكتريكال إنرجي. طيب أول ما تبتدي تشغل التلفزيون بقى بيحصل إيه؟ بينور، يعني بيديني لايت، يبقى أكتب هنا لايت، وتبتدي تسمع صوت الإيه؟ التلفزيون، يعني بيديني ساوند. طيب والاتنين دولت نوعين من الفورمز بتوع الايه الكاينيتيك. طبعا احنا كده خلصنا كومبليت. طبعا يا ولاد انتوا زي ما انتوا شايفين كده معايا ان اي سؤال انا مش بقرا لغايه السبيس بس، انا ببتدي اقرا السؤال كله لغايه ما يخلص عشان افهمه كله هو عايز مني ايه بالظبط. اوكي، وده بيحصل في اي سؤال تشوز كومبليت scientific term، اي حاجه لازم اقرا السؤال من اوله لاخره خلاص قبل ما ابدا ان انا احل. لو ما فهمتوش اقراه تاني كلمه كلمه كده واترجمه في مخي وابقى حافظه الكلمات والترجمه بتاعتها علشان اعرف افهم السؤال. وبعد كده اول ما اقراه واترجمه وافهمه ابدا ان انا احل. لكن في ناس متسرعه جدا بتبدا ان هي تحل السؤال من غير ما تقراه كامل، اوكي، ومن غير ما تفهمه. طيب هنبتدي بقى نحل هنا give reason. قلنا قبل كده give reason معناه ان انا هكتب السبب او هعتبره بيقول لي why. اوكي، تعالوا كده في question number 1. electrical lamp produces different forms of energy. بيقول لي ان اللمبة الكهربائية بتديني انواع مختلفة من الانرجي. هي الاول بتديني اول ما ابدا اشغل اللامب كده هلاقيها بتديني لايت، صح؟ وهلاقيها بتديني كمان اول ما اللمبه تشتغل واسيبها شويه اجي احط ايدي على اللامب هلاقيها بقت سخنه. معنى كده ان هي ادتني light and thermal energy. يبقى انا هكتب له كده because it produces light and thermal energies. Question number 2. On filling the spring of a toy car, then let it free, the car moves. يعني ايه؟ لما اجي املى الزنبرك بتاع العربية اللعبة، اوكي، اقعد الفه كده وبعدين اسيب الكار على الارض، بتبدأ الكار ان هي تتحرك، صح؟ ليه بقى؟ انا اول ما بدأت ان انا املى العربية انا كده حطيت فيها potential energy، خزنت فيها potential energy. اول ما سبتها على الارض ابتدت البوتنشال انرجي دي يحصل لها تتحول وتتغير لكاينيتيك انرجي علشان العربيه تبدا ان هي تتحرك. طب عايزين نكتب الكلام ده بالانجليش وبصوره مبسطه وبسهله علشان نعرف اللي احنا نجاوب. هنكتب because the potential energy it changes into kinetic energy. بس كده حلو جدا. اوكي يا ولاد؟ طيب نيجي بعد كده لسؤال what happened. if you operate a washing machine، بعدين هنا كتب لي according to a change of energy. يعني ايه؟ يعني هنا بيقول لي لما اجي operate يعني اشغل، washing machine يعني الغسالة، ما اجي اشغل الغسالة ايه اللي هيحصل؟ طيب وهنا كاتب لي according to the change of energy. يعني ايه according to the change of energy؟ يعني هو بيقول لي هنا كلميني عن اللي هيحصل في تغيرات الطاقة، يعني ما تكلمنيش عن اي حاجة تانية. ما ممكن اول ما اقول مثلا you operate a washing machine واحد يقول لي الغسيل هينضف، الغسيل هيتغسل، مش عارف كده.
لا أنا مش عايزة أي حاجة من ناحية الغسيل، أنا عايزة ال change of energy، عشان كده أنا بكتب لك according to. خلاص، يبقى لازم نقرأ السؤال كويس ونفهم هو عايز مني إيه بالظبط. طيب إيه اللي هيحصل في ال change of energy؟ أولا كده فكر، هي الواشنج ماشين أديها إيه علشان تشتغل؟ بشغلها بالكهرباء، يبقى هي بتاخد electrical energy، صح كده؟ أوكي. طيب أول ما بشغلها بتبدأ يحصل فيها إيه؟ ببدأ اللي أنا أشوف من جوه كده إن هي بدأت تتحرك من جوه، يبقى معنى كده إن هي أخدت ال electrical energy وعملتها changes into kinetic energy. أوكي؟ يبقى ده ال energy changes في ال washing machine، يبقى electrical energy it changes into kinetic energy أو mechanical energy، الاتنين صح، kinetic أو mechanical. طيب question number 2. A boy moves down the slide according to the change of energy. يعني هنا ولد بينزل على الزحليقة بتاعته ديت اللي بيتزحلق عليها، هيحصل ايه بقى؟ ايه التغيرات اللي هتحصل في الانرجي؟ اول حاجة هو كان عنده انهي نوع من انواع الانرجي فوق او قبل ما ينزل؟ كان عنده potential. واول ما يبتدي يحصل له موف، قلنا اي جسم بيحصل له موف عنده ايه؟ kinetic. معنى كده ان الكاينيتيك انرجي it changes into ايه يا ولاد؟ سوري، البوتنشال انرجي changes into ايه؟ kinetic energy. potential energy it changes into kinetic energy. Number 3. You switch on an electric lamp برضو according to the change of energy. يعني ايه switch on؟ يعني انا شغلت لمبة كهربائية. طيب عايز ايه؟ بيقول لي ايه اللي هيحصل بالنسبة لتغيرات الانرجي اللي فيها. نيجي بقى نفكر تاني، اي حاجة مكتوب قدامها الكتريك يبقى هي بتشتغل بالالكتريستي، بتشتغل بالالكتريكال انرجي، يبقى هيكون عندها الكتريكال انرجي. طيب بعد ما اللمبة بتشتغل بتديني ايه؟ لسه قايلين بتديني light energy و thermal energy، يبقى انا هكتب له كده the electrical energy it changes into نكمل بقى الإجابة كده قبل ما أنا أقول عشان تعرفوا أنتوا بتقولوا صح ولا غلط. into what؟ light energy and thermal energy. نيجي بعد كده بيقولي cross the odd word، يعني أنا هحط خط تحت الكلمة الإيه؟ المختلفة. عندي sound energy، light energy، thermal energy، chemical energy. أنا ملاحظة إن دول كلهم نوع من أنواع الكاينيتيك ما عدا مين؟ ما عدا الكيميكال، يبقى أنا أحط underline تحت كلمة chemical لأن chemical form of potential. Number 2. sound energy، light energy، electrical energy، thermal energy. كل دول نوع من أنواع نفكر كده، كل دول نوع من أنواع الانرجي اللي أنا مش بقدر أشوفها we can't see it، ما عدا مين اللي بقدر أشوفها؟ اللايت، يبقى أنا كده أحط underline تحت كلمة إيه؟ لايت. لكن أنا مش بشوف الساوند ولا بشوف الإلكتريكال ولا الثيرمال، لكن بقدر أشوف اللايت. Number 3. radio، electric fan، washing machine، electric mixer. كل دول برافو، كل دول devices بيشتغلوا بالإلكتريستي ويحولوا الإلكتريستي into mechanical أو kinetic energy ما عدا الراديو. أوكي، الراديو أي نعم بيشتغل بالإلكتريك energy لكن بيحولها، بيعملها change into sound، لكن الإلكتريك فان والواشنج ماشين والإلكتريك ميكسر كلهم بيحولوها لإيه؟ لkinetic energy. أوكي يا ولاد؟ طيب تعالوا نشوف page 34. ده آخر بقى سؤال عندنا يا ولاد في lesson 3. بيقول لي هنا إيه؟ look at the opposite figure then answer the questions. هنا بيديني picture ومديني عليها أسئلة كلها أسئلة تشوز. هنشوف question number 1. The boy number 1 has a big amount of what؟ ده boy number 1 أوكي أهو عنده
كمية كبيرة من إيه؟ potential energy, kinetic energy, both potential and kinetic, both potential and light. طبعا هتبقى أول إجابة عندي اللي هي إيه؟ بدل واقف فوق at height وما بيعملش أي حركة يبقى عنده potential. Question number 2. The potential energy of the boy number 2. ده boy number 2. Okay. البوتنشال انرجي بقى بتاعته هيحصلها ايه؟ نمبر A increases, decreases, doesn't change, decreases then increases. طبعا هنا بدل هو نزل من فوق لتحت يبقى يحصل ايه؟ ان البوتنشال انرجي هتتحول لكاينيتيك انرجي، صح؟ معنى كده البوتنشال انرجي هتحصل لها ايه؟ هتقل، هيحصل لها decreases لان كلها هتتحول لايه؟ كاينيتيك ايه؟ انرجي. Question number 3. The potential energy of the ball is what? The boy number 1. البوتنشال انرجي الموجودة في البول اوكي قد ايه من البوي نمبر 1 دولت يعني؟ more than, equal to the kinetic energy, equal to that of, less than that of. تعالوا كده نشوف. هنا البول عندها potential energy؟ لا أصلا هي البوتنشال اللي هي واقفة على الأرض، لكن هنا البوي خلاص بيبقى عنده potential energy كبيرة لأنه at height. بصوا الهايت بتاعه، يبقى أنا البوتنشال انرجي موجودة في البول هتبقى أقل بكتير من البوتنشال انرجي موجودة عند الولد. يبقى هنا هقول إيه؟ less than. تمام يا ولاد؟ طيب إحنا كده خلاص وصلنا لنهاية الإيه؟ الدرس بتاعنا النهاردة. ده كان آخر حاجة حليناها page 34. أوكي. أستودعكم الله، وإن شاء الله أتمنى كده إن انتوا تكونوا فهمتوا معايا الأسئلة والإجابات. لو في أي حد عنده أي كومنت يبدأ إن هو يبعتهولي. يا ريت كل واحد ما شافش لسه يبدأ إن هو يشوف الشرح بتاعه. وقبل ما نقفل الفيديو يا ريت كلنا ندوس كده على لايك. خلاص، لأن أنا بشوف الفيديو بيبقى معامل فيو كتير لكن اللايكات صغيرة خالص، مش فاهمة ليه. خلاص يا ولاد، يا ريت كده ما تنسونيش في اللايك. أنا عارفة إن انتوا بتنسوا، يا ريت عشان اللايك ده بيفرحني جدا ما بلاقي الفيديو واخد لايك كتير. وبالإضافة كمان إن أنا يعني أتمنى كل اللي بيشاهدوني يعملوا لي سبسكرايب علشان يبقوا أصدقاء للقناة ويتابعوا معايا القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.